السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات، معي من عبد الله ومهارة ضرب الأعداد في 25 و 125 بسهولة جدا. هنبدأ مع بعض أولا ضرب الأعداد في 25، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد لدينا إن شاء الله. والباحث على مهارات الرياضيات يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان مهارات الرياضيات. نبدأ الفكرة والطريقة. إزاي إن أنا أجري عدد مكون من رقمين أو 3 أرقام أو 4 أرقام أو أي كان العدد معاك تضربه في 25. كل الحكاية إن أنت العدد المتواجد معاك هنا 64. هتعمل إيه؟ هتبتدي إن أنت تجيب ربعه. هتقول لي أجيب ربعه يعني إيه؟ يعني أقسم على الأربعة، معناها إن أنا أقسم على الأربعة. فلما هتجيب ربعه هتقسم العدد ده على الأربعة. هنا الستة أما تقسمها على الأربعة هتكون فيها كام؟ واحد والباقي اتنين. أصبح معاك دي 24. 24 على الأربعة يبقى كام؟ ستة. هتحط ال16 هنا وبعد كده تعمل إيه؟ تضيف صفرين فقط. يبقى العدد تحطه وتضيف صفرين. دي معناها إيه إضافة الصفرين؟ يعني ضربت في 100. يعني إذا أنت هتقسم على الأربعة وتضرب في 100. طيب، عايز تبسطها أكتر إن أنت معناها تجيب ربع العدد. طب أجيب ربعه إزاي؟ لو جبت 64 دي نصها كام؟ 32. نصها تاني ل 32 16. يبقى إذا أنت جبت الربع بالشكل ده أو قسمت على 4 أيهما تفضل. طيب نشوف مسألة أخرى. هنا 48 على ال 25. طبعا تابعوني لان لسه الضرب في 125 بعد المسألتين دول. هنا هنبتدي ال 48 نقسم. اتفقنا على كام؟ على الأربعة. طب ال 48 على الأربعة فيها كام؟ اللي حافظ جدول الضرب بيجيبها على طول، فال 12 الناتج 12. مش حافظ بتقسم عدد على عدد على طول. 4 على 4 1 و8 على 4 2. هيكون الناتج معاك 12. واتفقنا ان احنا بنضرب في 100 يعني اضافة ايه؟ صفرين. يعني اذا العدد ده 1200. طيب نشوف هنا مسألة أخرى اللي هي معانا 732 عايزين نضربها في ال25. إزاي إن أنا أقدر هعمل إيه؟ أول حاجة هبتدي عملية القسمة على كام؟ القسمة على هنا الأربعة. طب لما تقسم على الأربعة هنا نبدأ نقسم على كام؟ على الأربعة. هنا هتقول لي طب أقسم ده على الأربعة إزاي؟ 7 فيها كام؟ 4 فيها واحد أهي. والباقي كام؟ الباقي 3. تمام، بقت 33. 33 على الأربعة 8. والباقي كام معايا؟ واحد. بقت دي 12 على الأربعة فيها كام؟ 3. وبنضيف في الآخر كام؟ الصفرين بتوعنا. يعني العدد ده 18300. طب نشوف مسألة أخرى ونكتب الفكرة قبل ما ننتقل لمهارة الضرب في إيه؟ في 125. هنا هنبتدي إن إحنا نقسم. اتفقنا هنقسم على الأربعة. طيب لما تيجي تقسم لي على الأربعة هنا نقسمها ازاي؟ خلي بالك التلاتة طبعا ما تنفعش تاخد العددين دول مع بعض على الأربعة. 30 على الأربعة فالسبعة في أربعة ب28 والباقي كام؟ 2. أصبح معاك كام هنا؟ خلي بالك بقى المسألة دي مهمة قوي عشان نركز مع بعض. هنا في كام معانا؟ 29. 29 على الأربعة هنقول برضو فيها كام؟ السبعة. والباقي كام؟ هنا الباقي واحد. طب الواحد لما تقسمه على الأربعة، الواحد على الأربعة يعني كام؟ يعني 25 من 100. ربع 25 من إيه؟ من 100. يعني دي كان المفروض 7 7 وفي فاصل عشري هنا و25 إيه؟ من 100. جميل. طب انت اتفقنا بنضرب في 100، دي معناها الفاصل العشري ده بالسلامة هيطير، مش هيبقى موجود ويتحط العدد بدون ايه؟ فاصل عشري. يعني العدد ده هو اللي هيبقى كده ومفيش إضافة صفرين لأن احنا بالفعل ضربنا في كام؟ ضربنا في 100. فالفاصل العشري ده هيبتدي إن هو يتحرك رقمين فبالتالي مش هيبقى له وجود. فهيكون العدد هنا معانا 7725. ناخد بالنا من هذه النوعية. يبقى هنا هتكون معانا الفكرة ان احنا بنقسم العدد على 4 وبنضربه في ايه؟ بنضربه في 100. طب ننتقل الى مهارة الضرب. ضرب الاعداد في 125. ازاي ان احنا نقدر نوجد حاصل ضرب 64 في 125، 375 في 125 وأي عدد مكون برضو من أي رقم إن أنت تقدر تضربه في 125 برضو بمنتهى السهولة إن شاء الله. بداية إن إحنا هنا ال 125 إحنا هنقسم العدد اللي موجود معايا على كام؟ على 8. هنقسمه على 8. طب وبعد ما نقسمه على 8 لا هنضربه في 1000. إزاي؟ هنا خلي بالك
ال 64 دي لما تقسمها على 8 هيكون الناتج كام؟ 8. طيب يعني إذا الناتج هنا 8 وبعدين بضربه في 1000 يعني إضافة كام صفر؟ إضافة 3 أصفار. هي دي المسألة حلها، يعني هيكون الناتج معانا 8000 فقط لا غير. طيب بتقدر ان انت تعطي مسائل اخرى كتيرة بنفس النوعية، ان انت اي عدد هنا بتبسط الاول، بتعطي الطالب عندك مسائل بسيطة زي ما جبت 64، تعطي عدد اخرى ان قابلة للقسم على 8 زي مثلا 72، هتلاقي ان هحط 9 ويزود 3 اصفار بتمشي معاه فبيبتدي يحبها. وبعد كده بتكبر له بقى نوعية من المسائل دي اللي بيكون موضوع ايه الفاصل العشري. هذه النوعية نشوف مع بعض ازاي نتصرف فيها. يعني عندك هنا 375 بتبتدي ان انت ايه تضربها في 125. ازاي؟ ان انت اول خطوة بتعمل ايه بتقسم على 8. طب لما اقسم العدد ده على 8 هبتدي اقسم هنا ال 37 دي على 8 فيها كام؟ 4. انت عندك الناتج 4 في 8 ب 32. طب هيكون معانا في باقي لان دي 37 تمام، يبقى باقي كام؟ 5. طب تاخد ال 55 مرة واحدة كده على التمانية هيكون فيها الستة. 6 في 8 بكام؟ ب48. وانت معاك دي 45، يعني اذا في 7 باقي هنا كام؟ ال7. طب انت تعلم ان ال7 على 8 هنا ال7 أتمان موجودة بفاصل عشري هنا بكام؟ ب875. 875 احنا متفقين ان احنا بنضرب في كام؟ بنضرب في 1000. يعني اذا الفاصل العشري ده هيبتدي ان هو يتحرك 3 ارقام، يعني مش هيبقى له وجود، هيبقى العدد كالتالي بدون فاصل عشري. وهذه النوعية هي النوعية الايه الطويلة، لكن المسائل التانية دي بتتحل مباشرة كما شفنا مع بعض. لما نيجي نقرا العدد هيكون معاك هنا 46,875. طب الفكرة هنا، فبتكون الفكرة إن إحنا بنقسم العدد على 8 ثم نضربه في 1000. نضربه في 1000 يعني نضع 3 أصفار. طب افرض طلع لك عدد فيه فاصل عشري 3 أرقام، يعني معناها يتكتب العدد بدون الفاصل العشري. نفترض في مسألة طلع لي فاصل العشري رقمين، يبقى إذا الفاصل العشري هيتشال ونضيف صفر واحد، وهكذا في بعض المسائل لو أنت اشتغلت. أتمنى إن أنتم تكونوا استفدتوا من حلقة النهاردة، رجاء مشاركة الفيديو لتعم الفائدة على الجميع. الدال على الخير كفاعله. شكرا لكم، والقاكم على خير في دروس أخرى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.